وانتم العيالات صوبنا لها طرحه المسمن، قالت لك وصوب لي تا الصابلي ديال بريستيج ديال العيد. احنا ولينا خدامين دابا في الصابلي المسمن، بزاف هذا الشيء. اجي واش رجالكم صوبوا لكم مسمن؟ وقول لهم يصوبوا لكم حلوة العيد. عندي 250 غرام ديال مارغرين اطلس الذهبية اللي كتصلح الحلويات الصابلي والتوراق. غادي نضيف ليها 200 غرام ديال السكر glacé، قبيصه ديال الملحة، نعجنوها بيدينا ساهله، ونزيد 50 غرام ديال اللوز غبرة بودره، واحد sachet ديال ال vanille. ودابا نعجنو هاد المارغرين مع المكونات ديالها. بعد ما خدمنا السكر والمارغرين مزيان، دابا غادي نضيفو ليهم البيض، جوج ديال البيضات. واحد l'astuce باش العجينة ديالنا تخلط لينا مزيان، غادي نزيدو معاها واحد شوية من هذيك la farine اللي عبرنا، نخلطوها معاها باش التخليطه ديالنا كتجينا مزيانه. ونزيدو الدقيق مغربله. هاد المضغيه كتجمع العجينة وكتجي شاده راسها مزيان. اطلس كتهز لينا الدقيق وكتعطينا العجينة شاده وكثيره. دابا نخليوها ترتاح في الثلاجة واحد 15 دقيقة ونرجعوا لكم. ودابا نسرحوا العجينة ديالنا ما بين جوج ديال les plastiques، شاده راسها. Voilà ونسرحوها. هانتوما ساهله في التسرح. ونقطعوها بالمراشم اللي بغينا. بسم الله. ملي نقطعوها ندخلوها لل congélateur عاد نديموليوهم. غادي ندخلوه يطيب على 150 درجه، نخلوه تيتحمر. طاب الصابلي ديالنا وكلها تيزينو كيف بغا، يدير ال garniture اللي بغا. انا درت هنا ال ganache voilà، ونديرو عليه واحد ال noisette. وها الصابلي ديالنا واجدة. وهذه كنديرو ليها الشوكولا voilà، تجيب ال pistache. وانتم العيالات صوبنا لها طرحه المسمن، قالت لك وصوب لي تا الصابلي ديال بريستيج ديال العيد. احنا ولينا خدامين دابا في الصابلي المسمن، بزاف هذا الشيء. Voilà وهادي الصابلي ديال ال confiture. ها هو البلاطو ديال الحلوة ديال العيد ديالها هو. وكيف والو تقول لي صوب لنا حتى الغدا ديال العيد. اجي الا قالت لي الغدا ديال العيد اش نصوب ليها؟ واش اللحم بالبرقوق ولا الدجاج بالتغميره؟ حتى تقولوها لي في ال commentaire.